الله الله الله، هم راحوا فين دول؟ راحوا فين؟ عمال ادور عليهم من الصبح. انا قايله لهم نتقابل هنا الساعه 4 ميعاد الغدا، انا ميته من الجوع. هم اتاخروا ليه؟ كالعاده دايما كل مره يتاخروا كده ويسيبوني لوحدي وانا عماله الف وادور. انا جعانه. انتوا فين كل ده؟ ما جيتوش ليه؟ عايزه اكل انا. حرام عليكم يا مفتريين، جوعتوني. يوه، ايه ده مالك عماله تزعقي كده ليه؟ طول الوقت عامله مشاكل وبتزعقي. يا بنتي ارحمي نفسك شويه. اعمل ايه؟ ما انا جعانه وانت خليتني اجوع اكتر، وقلنا نتقابل الساعه 4 وانت ما جيتش لحد دلوقتي. بتاخر ليه وكمان بتتكلم؟ يا بنتي مالك يا بنتي، الساعه 4 اهي بالظبط قدامك، ما اتاخرتش ولا حاجه. انت على طول عامله دوشه. بقول لك ايه، اتاخرت دقيقه. مالكوا بتتكلموا كده ليه وبتزعقوا؟ صوتك طالع ليه يا بقرتي؟